معروف عننا كمصريين اننا بنموت كده في الضحك والهزار حتى في اصعب الاوقات. حضرتك جاي تعز ولا جاي تهرج؟ انا جاي اهرج. شعب ابن نكته صحيح، لدرجه ان جوجل عملت احصائيه عن اكتر شعب في الشرق الاوسط بيستخدم الايموجي ده، ايموجي الضحك، والحمد لله ولله الحمد طلعنا نمبر 1. تخيل بقى سمعتنا بره وجوه. يا دي الفضيحه ام جنادل، يا دي الدلسه ام حناجل. الجديد بقى اللي انا جاي اقوله لك النهارده ان ده مش جديد علينا خالص، وان ده من ايام قدمائنا المصريين. ده مش كده وبس، ده عملوا له كمان معبود. فاكر المعبود بس بتاع عادل امام؟ هو ده وربنا. طول عمره المصري مش بس بيضحك وينكد، لكن دايما بيسخر من اوضاعه السياسيه والاقتصاديه، ولكن بطريقته الخاصه. احنا سلالة فرعونك، يونو فرعونك بتوع المسلات. لاقين قوي المصري ده. وعلى مدار تاريخ مصر مرينا بكتير من فترات الاضمحلال والضعف والازمات السياسيه والاقتصاديه. يسكت المصري القديم ابدا. صور كل الازمات دي بنقوش تشبه الكاريكاتير دلوقتي. فهنلاقي مشهد مرسوم على استراكه عليها فار قاعد كده ومنجعص وماسك في ايده سمكه عمال بياكل فيها، وقدامه يا عيني قط كده رفيع وغلبان مكسور الجناح لكن شايل مروحه بيهوي بيها على الفار. هتقولي ازاي القط بيخدم على الفار؟ هقولك ما هي دي النكته اللي قصده بيها، ان الوضع هنا مقلوب، لان حقيقه الوضع ايامها ان الفاسدين هم اللي استولوا على السلطه، وان الملك خايف من الحاشيه فبيحاول يرضيهم باي شكل. لو مش عاجبهم انا. طب تعال خلاص روح كده، اهو الباب في وش الباب، بس حتى تص وشك بشويه ميه. بعماصي ولا لا ما بابا؟ بعماصك. حتى اللي جم احتلونا بعد كده فشلوا فشل ذريع ان احنا نبطل ننكد. يعني عندك الرومان مثلا لما دخلوا مصر حرموا المحامين المصريين ان هم يدخلوا محاكم الاسكندريه، لان ببساطه المحامين المصريين كانوا بيسخروا من القضاه الرومان، فاستخدموا النكته والقافيه علشان يدافعوا عن السجناء. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم. ده انا انفخك. بارك الله فيك يا استاذ، بارك الله. اما الاحتلال العثماني لما دخل مصر، وانت عارف بقى الاتراك وانعرتهم، لكن ده ياكل مع المصريين ابدا. لقوهم تخان كده وعندهم سمنه مفرطه فطلعوا عليهم لفظ النفخه الكدابه. ايه بتقول ايه؟ يسكتوا على كده؟ لا، دول يعملوا لهم كمان اغنيه ويلحنوها ويرددوها. والاغنيه دي بتقول يا باشا يا عين الامله، مين قالك تعمل دي العامله؟ يا باشا يا عين الصيره، مين قالك تدبر دي التدبيره؟ والله حلو. هولع في الموهبه اللي مش مفهومه. شكرا يا كل ودن سمعتني واشمئزت. اما بقى لما ربنا رحمنا من الاحتلال العثماني والحمد لله احتلونا الفرنساويين، احترنا بقى ننكت عليهم بايه؟ وهم عود فرنساوي لسه هنبدا ننكت عليهم. راح نابليون بونابرت اصدر قرار بحبس اي واحد يقول نكته على الجنود الفرنساويين، فبقت النكته ولاول مره جريمه يعاقب عليها القانون. ولما لقينا الحمد لله الاحتلال الفرنساوي مشي كده بدمه التقيل واحتلونا الحمد لله الانجليز، راح المصريين قالك ما بدهاش بقى، ففتحوا قهاوي وسموها المضحكايه. كانوا بيقعدوا عليها كده يشربوا حاجه ويقولوا نكت على الانجليز. انت اللي ايه؟ انت اللي ايه؟ اللهم صل على حضرة النبي، انت جبت المعلومات دي منين؟ وحاولوا الانجليز بكل الطرق ان هم يقفلوا المضحكايه دي، لكن على مين؟ ده احنا المصريين كنا بنرجع ونفتح واحده تاني. مش بقولك شعب ابن نكته؟ ودي كانت قصتنا النهارده، يا رب تكون عجبتكم، واستنوني في حكايات حلوه كتير من معرة شحية. باي باي.